حتى المهر. أنا بنت أخوي دكتورة وابني محامي. أنا بيتي بالريف وأخوي بيته بالمدينة. فمن رحنا مشينا على أخوي سوى المهر مالته كان متفق عليه بيني وبينك أخوان نسوي 1000 دينار. دينار المهر. يعني وافقنا هو لان جايبها من بيته هم نخليها ببيته، والعروس موافقه ودكتوره وابن اخوي محامي وخير من الله واخوي شيخ. هي بنات الوقت هاي بوسه يا بعد قلبي بوسه هاي بس لحظه من عمك. هي موافقه يعني هو ابن عمها وموافقه بي. هي موافقه يعني. ست بنات طيب 80,000 اللي هي شرعت. يعني هاي من الزينات يعني. دينار بدينار يعني شنو هو المهر ذاك اللي يدور شغلات امور اخرى يلا يحط مهر او 100 وهيك وكذا. يعني هاي من الزينات لان هذا بيتها هي واستقرارها وهم رايدينها وعمامها وخير من الله. بالنسبه لموضوع المهر يعني مال عقد الزواج الدينار بدينار او الف بالف يعني ماكو مشكله، اهم شيء هو الاتفاق بين الزوج والزوجه. فاحنا جاي نشوف نشاهد هواي حالات مثلا، يعني انا من خلال عمل بمحكمه العزيزيه نشاهد هواي امور يعني نخلي غايب مالته 50 او مليار بمليار او 40 ب40 يجي ورا فتره يعني ما صار تفاهم بين الزوج والزوجه، يجي يروح ينفذ المهر ويستقطع من اذا كان هو موظف يستقطع من الراتب مالته، واذا كان غير موظف كاسب فالزوج ملزم دفع كل هاي الامور وحقوق الزوجه، لان ثبتت شرعا وقانونا ثبتت للزوج والزوجه، فمن حقوق الزوجه هو المهر الغائب والحاضر.